جود، شو رايكم بالعرض؟ كويس؟ كويس؟ كويس شوي ولا كثير؟ بيبسي طبعا انا جبته، يا ريت لو كانوا حاطين مع العرض بيبسي حتى واحد يروق يعني. ما شاء الله هاي الوجبة او ثلاث وجبات. شو هاي يا جود؟ شو هاي؟ هاي مخللات. مخللات. يا سلام على المخللات، كمان مخللات، يا عيني على المخللات. طيب لازم ثلاث مخللات. هاي شو هاي؟ مايونيزات. شو هاي؟ مايونيزات، مايونيز. وهاي مايونيز مش عارف شو هو، وكمان هاي مونيز مش عارف شو هو، اصفر. وحدة بس، وحدة؟ وحدة. وهاي كمان في ثنتين. يا سلام يا عيني. كاتشب، كاتشب. شو هاي العاد اللي قبليها؟ كاتشب ولا شو هاي؟ هذا وهذا لازم ثلاث، لازم صح؟ مش لازم ثلاث؟ ثلاث أربعة. طيب نفتح، نفتح نشوف، نفتح. اوه كلها بطاطا، وين الشاورما يا اخوان؟ بابا ارفع ارفع ارفع. الحشوة ممتازة، جميل جميل جدا. انذوق انذوق. وجبات ولا بيتي فورات؟ لا لا. نشوف البيتي فورات. طلع براسك بس. وين البيتي فور بالموضوع؟ صح. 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 شوف الكنايف. وش هذا طيب؟ افتح يا رجل. طيب الزيت. طريقة ايش؟ صعبة. وهاي القطر، وهاي الهرايس. يعني مليح ما كويس. الرد. وهاي يا اخوان القهوة، قهوة العرض بالطول والعرض. وهاي المخلوطة. اتفرج، مخلوطة مخلوطة. يلا يلا يلا. والرد. جود، كنافة ولا شاورما ولا مخلوطة على العرض؟ مية. شو بدك؟ مي؟ احلى مي لك، تفضل. جود شو بدك؟ والله يا جود مختار ومخلص. شاورما، شو بدك؟ اضرب يا معلم اضرب. يلا يا اخوان قولوا بسم الله، اهجموا.